Anta Dedan
محمد خير العالمين وسيلتي أتاك قديم الطارئ يتصفى أتيت بسنوي ثم آلي وإندتي سرعان وحول الهاشمين تجمعوا وألقت أساها واستغارت بها النوى ونلت منى ما بال عينك تدمع وخلفي جموعا ينتمون لحزبكم يأمهم التسفيه أجمع أخطأ سفاري إلى الحادي لذلك أفلح إرايا لك خير الورى وهو أفلح يبصره بار لمدي وزورتي أسير مع الأبرار ذلك أفلح دواء استياق للمدينة جمة فجزم وسوق لا يزال مبرأ ودبعا أحب المصطفى فإسارتي عليه ودورا بالوداد مؤمما لا إله إلا الله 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 حبيبي غريب على سقامي تسمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله قبلوني يوما مغفى مصفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله أراني إذا ما جئت يوما محمدا لا إله إلا الله لا إله إلا الله تحقق أملي كما أتوقع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
illallah, la ilaha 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 illallah, Muhammadul Maulana, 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 la ilaha illallah, Muhammadul Maulana. Alhamdulillah تعرفوني مولانا، alhamdulillah تعرفوني مولانا، قبل قيامكم لتعبدوني مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. alhamdulillah تعرفوني مولانا، alhamdulillah تعرفوني مولانا، قبل قيامكم لتعبدوني مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. إن لم يكن فكيف تعبدوني مولانا، إن لم يكن فكيف تعبدوني مولانا، عبادة الوحيد فتعرفوني مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. والسلام سرمدا مولانا، والصلاة والسلام سرمدا مولانا، على رسول العالمين أحمد مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. ولن ينال فيض بالإبراز مولانا، ولن ينال فيض بالإبراز مولانا، مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. قلبي باطلي دقيقي مولانا، قلبي باطلي دقيقي مولانا، وصولك يكون في دقيقي مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. يا رب زدنا فيضة الولاية مولانا، يا رب زدنا فيضة الولاية مولانا، بجاه قرب خالق الولاية مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. يا رب زدنا فيضة الولاية مولانا، يا رب زدنا فيضة الولاية مولانا، بجاه قرب خاتم الولاية مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. أولاده قول أولياء مولانا، أولاده قول أولياء مولانا، دراسة الفهوم أتقياء مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. أولاده قول أولياء مولانا، أولاده قول أولياء مولانا، دراسة الفهوم أتقياء مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. من لم ينل معرفة الرحمن مولانا، ومن ينل معرفة الرحمن مولانا، فناره أجمد الأزمان مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. ألست تسمع كلام الله مولانا، ألست تسمع كلام الله مولانا، وقال لا إله إلا الله مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. ألست تسمع كلام الله مولانا، ألست تسمع كلام الله مولانا، وقال لا إله إلا الله مولانا، لا إله إلا الله محمد مولانا. مجوبنا صفاته بالعالمين مولانا،
خليفة التجاني مولانا إنني خليفة التجاني مولانا طيبة النعمة الأدنان مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا إذ أنني خليفة التجاني مولانا إنني خليفة التجاني مولانا طيبة النعمة الأدنان مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا ألا جيبهم ألا جيبهم ألا جيبهم
إلا أن يكون مسيما قريبا غراما بالنبي محيما بليل تم سالم الذكر الذي قدم قلبه وما أساجل في ورق ليل وجيرة نيام وجبن كالمزاهر نظلما أنزم در لست في ذكرى أحسن بوصف البدر أمال مفتاح الفتوحات سيدي وخاتم سلك الرسل ختم المقدم كل الأنبياء منالهم رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومؤذما ونسأته كنزية الحكمة أي جميع الرسل أي محمد ومنه إليه كل ثاني محمد وعيب رب الأرض لا محمد رحمته وهو بصير نذير المبصر وهو قاسم جواد كريم الباسط الغفور الإمام مخفى أمين وهو في الرسل مرتقى وحبيب إله الأرش بدءا ومآبا وأبلغ يستسقى غمام وجهه به النار ليل شادد الكهف مظلما يوفى جميع الخلق آية ألسنهم آية فسكن ووالله لا تلفي لآمر صاليا وآماد برد الجوهر الجن خشما عليه صلاة الله ثم السلام مع الآل الكرام الشراء أم أن رجبي يمما موادين خير الناشد شيخ صمما هل يا ترى إني أنيق ببابه أمسي بنادي بالنقاب لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله يا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله يا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله يا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله يا الله لا إله إلا الله الله يا الله لا إله إلا الله الله
إذا أبد المولى علي وتفكر يدفنوني فيه ربي تهبس لقد كان يندي الخير فلو كان موسرا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدي Iputara aman Nabi Mawadina Silisiri Sama Alya tura inni Udihu bibabini Amsi bitadihi Lidaha musallima Haji amin Allah Aziz sirri Udi zawil كنزا ومغنما ناجي إله الملك منا محمد أتاك غد مشتاق الفود مهدما أذكر علي أمر وكافر كرمت لي منك كما كنت قريب على الجود فيك تجمعنا Sibaldum da itu ka abdanda aulil dimanja hibal fagiran sa diranja asahil yajubul fayafil dasiba wa innaka khairun nas min khairi ummati إلى خير دعوت محمد الوراء أبدا إلهي صبر والحمد كأنا لا إله إلا الله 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 وصلى الله ما دام سوادي ساجبا وصلى الله ما دام سوادي ساجبا على أصول جميع المسلمين لدى المسلمين يا مصطفى سر الوجود آمين الله في كل سهول والسلام على نبي وآل وصحبه في كل سيدنا محمد الفاتح سبقنا صراط الأعلى